البنات احنا خارجين دابا ماشي la piscine، اول مرة غنمشيو la piscine هاد الصيف هذا. يلا خليكم معايا باش نشارك معكم ان شاء الله كل التفاصيل كيفاش دوزنا نهارنا وكل شيء. يلا خليكم. تيبان لكم حنا جالسين هنايا في piscine ديال عناقي aqua park، مدوزين هنايا عشية زوينة تبارك الله. اول مرة غادي نمشيو la piscine في هذا الصيف هذا، بغينا نشاركوا معكم الاجواء ديال كما تيبان لكم piscine راه خاوي، مازال الناس ما تيزعموش على ال piscine. يلا دابا غادي يبدا يعمر ان شاء الله ابتداء من هذا الحد هذا، وغادي يبدا ان شاء الله يعمر. يلا نتوما شوفوا، خليكم على الاجواء ديال الصيف والعومان وكل شيء. غنشوفوا رزان اش بغات تقول لينا، خليكم معايا. رزان هي كتعوم، هي نقلب، ها هي كي جاك piscine خاوي زوين. زوين ملي كيكون عامر ولا ملي كيكون خاوي؟ يلا واستمتعي مع راسك. يلا تحية كبيرة للمتابعين تاعي، وبغيت نقول لهم ما تنساوش ديروا like، اشتركوا في القناة، نشوفكم كل جديد، والى اللقاء. خليكم معايا حتى الاخر باش تشوفوا la vidéo كاملة كلها مفاجآت. انا براسي ما عارفاش شنو غادي نديرو. زياد راه كيعوم، ها هو غنشوف. يلا عوم عوم، شوف اش تعرف تعوم، عوم يلا عوم. اوي خشي راسك وتمشى، يلا خشي راسك وتمشى، يلا خشي راسك وتمشى. يلا عوم. هذيك خشى تخشى كلك ما نشوفكش انايا تخشى. يلا ها هو صاحبي، هذا كيسكن فوق. كما كيبان لكم البنات، حنايا رحنا مستمتعين بالاجواء ديال piscine، واول مرة جينا توحشنا ال piscine من عام اللي فات ما جينا، وجينا ال piscine بريك كما بان لكم خاوي وزويون صراحه. احسن عومه واقيلا هي هذه اللي غادي تكون، حيت اللي يكون عامر ما تيكونش مزيان. المهم راه déjà صورت لكم كلشي، ودابا صورت لكم ال piscine وهو خاوي كما تيبان لكم، غير رزان واحد جوج بليزات اللي كيعوموا. المهم خليكم معايا حتى الاخر باش تشوفوا باقي la vidéo، ما تمشيو فين. اما بالنسبة للاضافه اللي زادت البريك هذا العام، زادوا piscine غارق، هو هذا ما كانش هذا عام اللي فات، دا زادوه جديد، يلاه دشنوه دابا. داروه بالنسبة للغارق، يعني اللي بغى كيبغي piscine غارق. دابا تبارك الله كاينين خمسة د البيسينات عندهم ما شاء الله. ثلاثة. وراه ما تجيش تحرك الموجه دابا حتى الليل. ما يمشيو هذوك تما باش ما يخليونا. فهمتي؟ ودابا وصلت الوقيته ديال الغداء، من بعد ما عياو الوليدات من العومان وهذا دوموندينا لهم على طاكوس. صراحة انا كيعجبني طاكوس عند العناقي، وهاد المرة هادي ما عرفتش علاش صغروه بزاف، كما بان لكم راه طاكوس صغيور، ما فهمتش علاش ميني طاكوس، ولكن ماشي مشكل. المهم راه الدراري déjà داروا هذا فطروا في الدار، ومنين جبناه معنا ال dessert وجبنا معنا الياغورت. المهم راه كلاو تبارك الله، زعما غير بغينا زعما يتغداو هنا وصافي، حيت راه الجو تقلب وكلشي تكهرب، الجو كما بان لكم السما غايمه وبدات كتنقط الشتا، والناس كاع مشاو في حالاتهم. شحال من واحد جا وعاود خرج، لان ما يمكنش يعوم في هذه الاجواء هذه، البرد والشتا كطيح. المهم حنايا دابا سالينا. وتغدينا. دابا غادي نهبطوا نبدلوا حويجاتنا لتحت وهانتوما معنا. المهم البنات، حنا يلاه دابا سالينا العومان وجيت باش نبدل حوايجي. Les femmes هادو، les femmes. دخلي. صافي البنات، احنا دابا سالينا كما قالت لكم رزان. دابا رزان كتلبس حويجاتها لداخل، وانا صورت لكم هاد البلاصة ديال فين كيبدلوا الناس حوايجهم. هانتوما كما بان لكم كلشي هذا بالخوله، وهذا كل بغى يخلي شي حاجة ديالو هنا ولا تيحيد حوايجو هنا وكيطلع كيعوم، تيبقى حوايجو في الامان. المهم كما بان لكم الطواليطات زوينين، انا غادي نضرب لكم واحد الطويله تمايا. المهم هنا تسالا la vidéo ديالنا.